اذا بتريدي، اذا بتريدي خلينا نعرف شغلنا. دكتور مشان الله هذا ابني. يا اختي ما اختلفنا، اشكري ربك نصيبه احسن من غيره، غيره صاروا بالبراد. عم بقول لك ابني هذا ابني. وعم قلك هذا مريضك، اذا مصرة خذي على مشفى خاص. لا انا اسفه بس والله ما عم بقدر. ماشي ماشي روح، هلا بدنا ندخله على العمليات، في معه شي حساسية، شي مرض مزمن، شي؟ في شي الولد مثل الفلة. ماشي ماشي هدي هدي، ما راح اخلي حدا يطالعك، المهم نلاقي غرفة عمليات فاضية. دكتور كأنه مو طالع صوته. لا تخافي يا اختي لا تخافي، خدرناه وراح ندخله على التصوير هلا. بس كأنه شفت العظم طالع. لا تخافي يا اختي لا تخافي، روقي روقي، هدي هدي الله يخليكي هدي، ما في شيء، اتكلي على الله. طيب.